Alors وليدات، مع هاد المستجدات الجداد اللي داروا، بطبيعة الحال فعلوا الدراسة عن بعد، يعني حاجة وحده اللي خصنا نفهموا بان راه ما كايناش شي حاجة سميتها الامتحان غيتحيد. هذه بعدا اول حاجة حيدوها من بالكم. Donc pour une préparation efficace، انا اللي كنصح به هو انكم ما حدهم دابا حاليا كاين الاضرابات، تحاولوا تتبعوا داك l'emploi du temps اللي عندكم، ماشي تبقاو تضيعوا الوقت بالنهار وتقول لي غن préparer بالليل. لا، عندك واحد l'emploi مثلا فيه من 8 ل 10 la comptabilité، نوض وفيق اصاحبي وفطر على خاطرك ودير انت 9 للوحده، ما ديرهاش 8 12، دير 9 ل 11 la comptabilité، ارتاح واحد ربع ساعة ودير مثلا ل 11 للوحدة l'économie générale. تبع غير داك l'emploi. وبالنسبة لذاك l'emploi، الا كانت فيه مثلا الرياضه، فيه العربيه، فيه الاجتماعيات، هاد المواد اللي ماشي اساسية بالنسبة لكم في الباك، هذاك تقدر ترتاح فيه ولا تراجع فيه شي حاجة زايدة ولا تمشي دير فيه الرياضه، سير ارتاح نيت، سير دور او لا خرج. المهم انت تبع l'emploi ديالك وغتكون la préparation ديالك efficace، يعني ما تكونش عشوائيه.